الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. هناك ارتباط وثيق بين الصوم وبين الصبر، وهناك تشابه بين المعنيين، فتعالوا بنا نتعرف على هذا الارتباط من خلال النقاط الآتية. أول هذه النقاط هو أن هناك تشابه في المعنى بين معنى الصوم ومعنى الصبر. فمعنى الصوم هو الإمساك والامتناع عن الطعام والشراب والشهوات في نهار رمضان في صيام الفرض، وفي غير رمضان إذا كان الصوم تطوعا أو نفلا. وكذلك فإن الصبر معناه حبس النفس عن الجزع والرضا بقضاء الله عز وجل، والاتباع لأوامر الله عز وجل والصبر عليها، والانتهاء عن نواهيه، وكذلك الاتباع لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والانتهاء عن نواهي النبي صلى الله عليه وسلم، فكلاهما امتناع وكف للنفس. المعنى الثاني أو الأمر الثاني هو أن كلاهما يذهب إلى تهذيب النفس الإنسانية، فالصوم يهذب النفس ويربيها على الامتناع عن شهوات الدنيا، وأن يكون الإنسان عبدا لنفسه، بل يحاول أن يؤدبها ويربيها على أن يكون الإنسان ونفسه في طاعة الله عز وجل وفي عبادة الله عز وجل. والصبر كذلك، الصبر يهذب النفس ويربيها على الرضا بقضاء الله عز وجل والالتزام بأوامر الله والبعد عن نواهي الله سبحانه وتعالى. إذن المعنى متقارب في المعنى، وكذلك هناك تقارب في الاتجاه إلى تهذيب النفس البشرية الإنسانية. الأمر الثالث هو أن الصوم طاعة، وكذلك الصبر طاعة. فالصوم طاعة لأن الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والله سبحانه وتعالى أيضا في الصبر يقول: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وكذلك الصبر والصوم فيهما الخير، فالصوم فيه خير لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وكذلك الصبر فيه خير لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. أيضا الصبر والصوم يهدفان إلى تحقيق معنى التقوى. فالصيام يقول الله سبحانه وتعالى فيه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول الله عز وجل أيضا في الصبر: والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. أيضا الصبر والصوم هما بديلان عن الزواج، فالنبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف يقول: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. ويقول الله سبحانه وتعالى: ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. وأيضا هناك تشابه في الجزاء والثواب بين الصبر وبين الصوم. فالنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي يقول: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وهذا يفسره قول الله سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فالصوم جزاؤه غير معلوم للإنسان، لكنه جزاء عظيم عند الله سبحانه وتعالى. ويفسره قول الله سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الصائمين، وأن يجعلنا من الصابرين، وأن يجعلنا من عباده المؤمنين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.